حبيتها وبعدين فلت. بعدك بتحبيني؟ أنا مش جاي لحتى نحكي عن الماضي أبداً. في جواتي اثنين، واحد بيعشقها والثاني بده ينتقم. ما تخافي، سرك معي، بدي أكون معك بس. أنا عايش مع مرة في رجال بيناتنا بنفس البيت وبنفس التخت كمان. ابني ما راح يفوت على الحبس، بدي جيبها لهون وربيها. أنا ما بدي أترك القضية زين. شو هو السر اللي بيعرفه خليل نحن ما بنعرفه؟ رح نفذ لك اللي بدك إياه، بس عندي شرط. من كل عالم بدك تعمل حرب ضدهم وجوات بيوتهم؟ You ready? غمرني زين، حتى لو ما بتحبني غمرني. تفضلي. ليش هيك عملتي فيني؟ ما عملت فيك مثل ما عملت بحالي. انت أسوأ شيء صار بحياتي، أسوأ شيء.